طيب عبد الرحمن، نبي يعني عبد الرحمن ما شاء الله في الساحة مؤخرا صار لك حضور، نبي أبرز قصيدة يتداولونها الناس لك. قصيدة قديمة أقول: من يعيش بقلب طفل وعقل شايب، مستحيل الهم يدخل في حياته، قلب طفل عقل عود يتضح عند المصايب، وقلب طفل تبني الكون ومنياته، ميري وقت الفناء وش انت جايب، تخطف الغافل قبل يكتب وصاته، اللبيب اللي ما يمسي غير تايب لو ما عنده علم عن موعد وفاته، من كثر ما هو من الرحمن هايب، تنقع دموعه سجادة صلاته، وانخذاها الموت من تحت النصايب، نام كان اللي على راسه بناته، والبشر متفاوته مخطي وصايب، ولا دمر بعض الحظوظ الا الشماته، كل ما لقى خايب يشمت بعايب، دارت الدنيا وسوت به سواته، كل ما لقى خايب يشمت بعايب، دارت الدنيا وسوت به سواته، وكل شخص يبين في وجهه شوايب، من يخبر انسان كاملة صفاته، اعتبرها ثامن السبع العجائب، كود من بالدين يكمل نقص ذاته، رجل يستر الكرم عند النوايب، ورجل ما يستر عليها الا وفاته. صح لسانك يا عبد الرحمن، يعطيك العافية. وصل؟ طيب.